مرحبا بكم الناس الكل. حبيت نشكركم برشا على التفاعل على الفيديو متاعي، donc عطيتوني شحنه و énergie باش نكمل. سالتوني برشا شكوني انا وحبيتوني نعرف بروحي اكثر. donc اسمي رملة جرار، مولودة في تونس، قريت في تونس primary، secondary، university في تونس. donc قريت في ال IHEC تونس. الاختصاص نتاعي marketing و marketing analysis، donc maths applied to marketing. ومن بعد خديت scholarship from the Tunisian government باش طلعت للكندا، وغادي كملت ال masters نتاعي وال PhD نتاعي في HEC مونتريال كندا. ومن بعدها مشيت لندن، فين اشتغلت في مؤسسة كبيرة اللي هي الاختصاص نتاعها ال measurement نتاع ال publicité على ال sales. donc هذا هو الاختصاص نتاعي في الدنيا نتاعي، à part ال social media اللي دخلت فيها توا واللي باش نحكيو على مواضيع ماهيش مش تكون قريبه برشا من اللي خدمته، mais حبيت الحاجات اللي تعلمتهم في الخدمة نتاعي، que ce soit في لندن ولا في l'étape ولا في step اللي بعد لندن، خاطر بعد ما اشتغلت مده 10 سنين هكاك في لندن، حبيت انا وال partner نتاعي نحلوا our own project. donc عندنا شركة في نفس الاختصاص اللي هو ال measure نتاع ال advertising على ال sales. ويمكن من الحاجات اللي باش نحكي عليهم برشا في الفيديو هذوما هو some of the experiences that I had setting up the company with my co-founder، people that I worked with، على خاطر كل واحد يخدم معايا على الاقل في البدايات معناتها كنا برشا قراب لبعضنا، وعندي برشا stories اللي تعلمت منهم و I hope هما زاد تعلموا مني، اللي along the way باش I will share them with you، على خاطر I think انه فيهم برشا فايدة باش تحصل للعباد الكل.